المغرب وتنظيم المونديال. حلم راود الملك الراحل الحسن الثاني، وتحقق في عهد نجله الملك الحالي محمد السادس. هو مونديال ليس كغيره، ويعني الكثير للمغرب، لكن هناك أمر يقلق المغاربة ولا يتمنون حدوثه. بطولة ننظر إليها بعيون مغربية، وتلخصها الأرقام التالية: 4 أكتوبر، هذا اليوم في 2023 سيظل عالقا في أذهان المغاربة، فبعد يوم من فوزهم بتنظيم كأس إفريقيا 2025 زف إليهم الملك محمد السادس خبر اختيار المغرب مع إسبانيا والبرتغال لتنظيم مونديال 2030، وتأكد بشكل رسمي تماما في 11 من ديسمبر 2024. السادسة ثابتة. يقولون الثالثة ثابتة، أما للمغرب فكان لزاما أن تكون السادسة الثابتة حتى يتحقق حلم استضافة كأس العالم. بدأ الحلم في 1994 و1998 و2006، وكاد يتحقق في 2010، البطولة التي حسمها رئيس الفيفا السابق العجوز السويسري جوزيف بلاتر، الذي منح الصوت الحاسم لجنوب إفريقيا. بلاتر لاحق به عار لن يمحى، وكان سقوطه مدويا بسبب أكبر قضية فساد في تاريخ اللعبة. وتكررت المحاولة الخامسة في 2026، لكن تحقق الأمر أخيرا بالنسبة ل 2030، وانطلقت الأوراش الكبرى. وحتى ذلك الوقت قبل المغاربة التحدي، وهم بإذن الله أهل له. المئوية. البطولة المقبلة هي الأولى التي يكمل فيها المونديال عامه 100 منذ أن رأى النور لأول مرة في أوروغواي 1930. هذا الحدث جعل الفيفا يمنح أوروغواي والأرجنتين وباراغواي حق تنظيم 3 من المباريات الافتتاحية تكريما لأمريكا اللاتينية، المكان الذي انطلقت منه بطولة كأس العالم. 7 مليارات دولار، تقديرات مبدئية لما سيكلف تنظيم المونديال المغرب، أموال ستتكفل بها الدولة بجانب ما سيأتي من الشركاء الاقتصاديين والاقتراض من المؤسسات الدولية، وهي تكلفة مبدئية، لا شك أن النهائية ستكون أكبر. 1,200,000,000 دولار، عائدات مباشرة متوقع سيضخها المونديال في الاقتصاد المحلي خلال فترة تنظيمه، بجانب التأثيرات الإيجابية المتوقعة لسنوات بعد ذلك، ما يعود بالنفع على الاقتصاد المغربي وعلى التنمية بشكل عام في قطاعات عدة. 26 مليون سائح، هدف يسعى إلى بلوغه المغرب بحلول سنة المونديال، مستعينا بالتطور الكبير والهائل في البنية التحتية من طرق ومطارات وأمور لوجستية عديدة أخرى، لربما من أبرزها قطاع الضيافة، وهو يضع التقديرات بخصوص قطاع السياحة في تلك السنة في حدود 12 مليار دولار، ناهيك عن القفز الهائل المتوقع لمساهمة صناعة الرياضة في الاقتصاد المغربي، والتي لا تتعدى حاليا 0.5%. 6 في 6، هي 6 ملاعب في 6 مدن مغربية: الدار البيضاء، الرباط، طنجة، فاس، مراكش وأكادير، بمرافق وملاعب تخضع لتحديث شامل، ومنها ملعبين جديدين كليا. 30 مباراة، حصة المغرب المبدئية تصل إلى 30 مباراة من أصل 104، وستقام على الملاعب ال6 المرشحة، لكن النصيب الأكبر من المباريات في إسبانيا التي رشحت 11 ملعبا، و3 ملاعب من البرتغال، وملعب في كل من أوروغواي وباراغواي والأرجنتين. تقييم عال. بنهاية نوفمبر الماضي أعلن الفيفا أن الملف المغربي الإسباني البرتغالي حصل على تقييم عال جدا بلغ 4.2 من أصل 5، قائلا إنه الملف الذي يتميز بجودته الشاملة. في أي بطولة عالمية تظل المباراة النهائية ذات رونق وطعم خاص وتأثير يستمر طويلا جدا، بل وأرقام تترجم إلى دفعة اقتصادية لا تخفى على أحد. ففي مونديال قطر، وبعيدا عن تتويج الأرجنتين وفرحة ميسي وانكسار الفرنسيين،
تابع النهائي التاريخي 1,420 مليون مشاهد. ولك أن تتخيل في عالم يتغير كل يوم كيف ستكون هذه الأرقام بإذن الله في 2030. من سيفوز بالجائزة الكبرى في 2030 ويستضيف النهائي؟ المغرب أم إسبانيا؟ ما هو مؤكد أن ملعب الافتتاح سيكون من نصيب أوروغواي على استاد سانتيناريو، وهو ما أكده رئيس الاتحاد اللاتيني أليخاندرو دومينيغيز خلال كلمته في كونغرس فيفا الأخير. ورغم أن هذا الملعب بسعة 60,000 مقعد لا يرتقي لمعايير فيفا بالنسبة للملعب المستضيف للافتتاح والنهائي، والبالغة بحد أدنى 80,000 مقعد، لكن اللحظة التاريخية فرضت إقامته في أوروغواي. هذا الأمر سيشعل الصراع أكثر بين المغرب وإسبانيا، فقد ذهبت مباراة مهمة وظلت لهما مباراة أهم ستكون من نصيب أحدهما، نهائي 21 من يوليو 2030، إما على استاد الحسن الثاني أو في برنابيو. الإسبان ضغطوا خلال الأشهر الماضية، وصحيفة ماركا ادعت أن فيفا معجب ببرنابيو ويريد إقامة النهائي عليه. فوزي لقجع رئيس الاتحاد المغربي لكرة القدم كذب الأمر، ومعه حق. لماذا؟ فيفا لم يعلن أي شيء رسمي بعد، وكل مسؤولي الملف الإسباني لم يرد في أي مرة في خطاباتهم أي ذكر ولو حتى إشارة إلى هذا الأمر. فرق بين أن تتمنى وبين أن تدعي أن فيفا حسم الأمر لصالحك. متى يتوقع الإعلان رسميا عن الملاعب المستضيفة لكل المباريات ومنها النهائي؟ لن يتم حاليا، والتقديرات تضع الأمر قبل بدء المونديال بنحو سنتين، أي في 2028. رئيس الاتحاد المغربي يعرف قيمة هذه المباراة، لهذا كان الاستثمار في ملعب يليق بها. استاد الحسن الثاني درة ملاعب مونديال 2030، صرح رياضي عالمي بسعة 115,000 مقعد، سيكلف أكثر من 500 مليون دولار. يتوقع افتتاحه في 2028. تولت تصميمه شركة بوبلوس العالمية. الملعب خاص بالعاصمة الاقتصادية للمغرب، الدار البيضاء، لكنه سيشيد في مدينة بن سليمان الصغيرة المجاورة لها. عملاقا الكرة المغربية الوداد والرجاء سيتشاركان الملعب بعد انتهاء المونديال. فكرة وشكل التصميم مستوحى من الخيمة، وما يعرف في المغرب تقليديا بالموسم، لذلك يقع هيكل الملعب تحت سقف خيمة كبيرة على بعد 5 سنوات من الآن وحتى افتتاح مونديال 2030. المغرب قبل التحدي.